انا نعرف ناس لبس عليهم وتلقاي ولادو جيعانين وعريانين، مرتو تلبس في الفضاله تاع خواتاتها. يعني هادي نهضر فيها واقعية واقعية. لكن الراجل ماهوش تاع مسؤولية، كي عنده صواب كي ما عندوش. راني نهضر لك خاطر من بعد تتعبي معاه، تقولي من بعد نعدلو، من بعد نتعاونوا. اي ما اختي الهضرة مع الصوارد، والدنيا عايشين بالصوارد. كما الصوارد كي تموتي بالشر، وكي تموتي بالمرض، وراكي تموتي بالعرا، كي ما عندكش السكنة تقعدي برا. راهي الهضرة مع الصوارد. انا ما نقولش نقول رانا تاع مادة ولا، بصح الوقت يتطلب هك، الدنيا تتطلب هك. البنات واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير والف خير، كبار وصغار. اصبحنا وصباح الملك لله. هنا البنات راني نفيض في القهوة والحليب. هنا فاتتني الرغوه، موالفه نعتلكم الرغوه فاتتني. راني نط انا الاخر، راني نفيض برك في شوية حليب، راني ندير في الفطور لهنا. اسمحوا لي البنات طولت عليكم بزاف هاد المرة، طالت الغيبة، الله غالب ظروف، من بعد نحكي لكم عليها. وما نكذبش عليكم البنات تاني ما لقيتش الدعم، سما نصرف وما لقيتش الدعم. راني تقريبا 5 شهور ولا 6 ما وصلتش البنات حتى لواحد كان ما لقيتش الدعم. البنات دعموني، بارطاجيو مع صحاباتكم مع حباباتكم في الفيسبوك في الانستغرام، باش تطلع لي القناة وننشط شوية ونتحفز. والله البنات ما نجمتش نكمل خلاص، ومع الظروف اللي جزت بها شوية ظروف ماليه، ما خاطر العبد باه يدير القناة ولازم كما يقولوا يخلص، تخلصي الانترنت كل شهر، تشري باه تخدمي. ما لقيتش الدعم البنات، هذه هي يعني هي المشكلة تاعي، ودو ثاني الظروف المادية. البنات ال presse الصباح طلعت لي القهوة نحسب في الماء مازال في الداخل، الساعة تحرقت لي. شوفوا البنات تحرقت لي، درت لها شوية الماء ترنخت واني نحي لها الساعة الحريق. ها شوفوا البنات يا يلعب ساعة يغفل، عدنا نمشيو بلا عقل. والله يا البنات انا عدنا نمشيو بلا عقل، هو خلص الماء وانا نستنى في الرغوه تطلع. هاي شوفوا البنات تحرقت لي. ها اي تاع inox، يجيب ربي تاع inox ما يحكمش فيها الحريق بزاف، كون جات الالومنيوم وهذاك تاع الالومنيوم هاي من تحت. ها راني نحي لها الساعة هذا اللي بزاف ونغليها بالجافيل. هاي دوك ندير لها البنات الجافيل، ندير لها ايزيس والجافيل ونحطها تغلى، ما نعرف ليه نحيلي ولا ها. انا مالفه نحط لها الجافيل برك والماء، هاد المرة زدت لها ايزيس. كاين اللي يدير لها الكربونات، كاين نجرب الساعة بايزيس والماء ومن بعد نشوف اش ندير لها الماء. هنا البنات وخليها تغلي شغل، حنطيب القهوة. راني حليتها كل من قوة تحرقت. يا بنتي تقول لي ما ريحه الحريق، وانا نقول لها ما كاين حتى حريق، وهي طنك ال presse نشفت لي لتحت، قلت لها يا واخدي على عمري. والله دوك نحطها تغلي، نحطها تغلي ونشوف لا كان خرجت لي ولا لا. هاي هنا البنات، هنا البنات شي هذه القلة، كانوا عندي 2 قلات تكسرت لي وحده. هاي بنتي هي جات تصب الماء وتكبها، هاي تكبها تكسرت لي فوق ال potager. هذه كانت عندي ما نكذبش عليكم، عندي قداش شريتهم كل مع بعضهم، جابهم الزوج ما شريتهمش انا، علاه نكذب. هذه كانت مخبيه كي درت لها شوية ماء، من بعد حطيت فيها الماء جاتني شوية ريحه، وليت دوك حطيتها 3 ايام، عن 3 ايام وهي هنا في الماء. انا راح نبدل لها الماء، انا حطيتها البنات complet من داخل ومن هذه تاع الخيشه. دوك نحطها هنايا تقطر ونبدل لها الماء. دوك راني نبدل لها الماء نزيد نغسلها. دوك نغسلها نشوف. والله البنات اني نتقشف على الماء، راني نتقشف على الماء، سكتو برك. هاد الايام حنا في ازمة الماء. هيا البنات دوك ندير لها برك شوية ازيس ونغسلها بتنحى منها ريحه الطراب. انا النهار الاول غسلتها ما تنحاتش، تعاود حطيتها في الماء ترقت. انا راح ندير الغداء عيشه البنات. ها ولا هنا نرقد، حطيته في الماء تنحات له الملوحيه. انا ما نكذبش عليكم هذا تاع السنة جديد ما نغليش، ساعات كي نلقاه. فيه المرورية ولا نقولوا تاع عام، نقولوا درتو السنة العام الجاي، ولا قديم نقولوا عنده عامين ولا نغليه. هذا هو جديد تاع السنه، اما pas 7 شهر ولا 8. راني درك نحط برك في الماء ونبدل اللون معها، نحيلو الملوحيه برك ونصبيها. راني سيحت الماء، ما غليتوش، كاين اللي يغليه. انا نحط شوية برك البنات على جال باه تجيني la sauce برك حامضه، يعني ما نحطش كما كاين اللي يحطوا طراف بزاف. وساعات نحط والله قد هك برك النص في هذه. ها هذا هو عظم البنات. يعني حطيت الحمص يطيب. قلت لكم والله البنات هي ازمة تاع الماني، نخدم بلا عقل فرات. البنات وحده نجاوبها كتبت لي في التعليق، قالت لي واش رايك وحده تحب تتزوج وتحب دير الدار. سمحي لي بزاف بزاف طولت عليك، بلاك عندها هذا التعليق شهر ولا فايت شهر. راني كنت يا اخي عندي ظروف، هاكي قلت لكم البنات، من بعد نزيد نشرحها لكم. قلت لكم البنات قالت لي ندير. شوفوا البنات نكمل معكم الموضوع. بقيت البنات عندي الزيتون هاني حاطته نبدلو في الماء، يعني هاد المرة الخامسة وانا نبدل في الماء باش نحلو المرورية. ومن بعد البنات نداويه، نديرلو الدواوات، يعني من بعد نديرلو الدواوات دوك نصفيه. قلت لكم البنات قالت لي انا واش رايك، قالت لي واش رايك وحده حابة تتزوج سما وهذا اللي حابة دير الدار وهذا اللي راح تديه تاع روحو. انا ما فهمتش البنات واش معناتها تاع روحو. اسمحوا لي الحس نكمل الساعة. قلت لكم البنات قالت لي تاع روحو، انا ما فهمتش واش معناتها. راني شلو واش معناتها تاع روحو، ماهوش تاع مسؤولية، ما عندوش الصوارد، ما عندوش السكنة، ما فهمتش واش هي تاع روحو هذه. اللي الا كان عرفتوها البنات قولوا لي واش معناتها. حنا في الشرق هذه تاع روحو ماهوش تاع مسؤولية، ها واناني ولا بخيل هكا، كثير تا كيما نقولوا حنا ماهوش تاع مسؤولية. البنات قولوا لي واش معناتها تاع روح، وانا حنا هك في الشرق انا فهمتها. نقول لك بنتي ولا اختي الراجل تاع روحو لكن ماهوش تاع مسؤولية، راكي راح تعبي معاه بزاف بزاف، وقادرة تكملي قادرة ما تكمليش. انا هذا هو رايي. شوفي كاين ناس ما عندهمش كيما نقولوا زواوله بصح تاع مسؤولية، فهمتي؟ كيما يقولوها من الدور ويفرحك 10,000 يفرحك بها. وكاين ناس عندهم الدراهم، انا نعرف ناس لبس عليهم وتلقاي ولادو جيعانين وعريانين، مرتو تلبس في الفضاله تاع خواتاتها. يعني هادي نهضر فيها واقعية. لكن الراجل ماهوش تاع مسؤولية، كي عنده صواب كي ما عندوش. يعني نهضر لك خاطر من بعد تتعبي معاه تقولي من بعد نعدلو من بعد نتعاونوا. اي ما اختي الهضرة مع الصوارد والدنيا عايشين بالصوارد. كما الصوارد كي تموتي بالشر وكي تموتي بالمرض وراكي تموتي بالعراق، كي ما عندكش السكنة تقعدي برا. راهي الهضرة مع الصوارد. انا ما نقولش نقول رانا تاع مادة ولا، بصح الوقت يتطلب هك، الدنيا تتطلب هك. الصوارد وسيلة نعيشوا بها، نحبوا ولا نكرهوا، ما نكذبوش على روحنا. تقولي ديريه زوالي زوجوهم فقراء يغنيكم الله، هذه صح ربي قالها، بصح في وقتنا صدقوني. عندك قرش تسوى قرش قالها المصري، تكذبوش على روحنا. ما عندكش باه تسلكي الكرا تقعدي برا، تقعدي برا. يعني هذه هي بنتي، يعني جاوبتك وردوا عليها البنات كل واحد وعقليته. انا هذه هي عقليتي انا باه تدي واحد سما قالت لي راجل، هذا الراجل تاع روحو. انا بنتي ماهوش يكون ماهو تاع مسؤولية ولا ما عندوش ولا ما فهمتش الكلمة هذه تاع روحو. سما انا فسرت لك على فهمتها، ماهوش تاع مسؤولية ولا ما عندوش صوارد، ماهوش خدام ولا انت خدامه وتقولي نديه برك ونصرف وندير الاولاد، راكي تتعبي يا بنتي ولا اختك. يعني مانيش يعني نقول لي ما عندوش ما يتزوجش واللي ماهوش، بصح صعيب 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 العبد اللي يعود ماهوش قادر على المسؤولية، مرا ولا راجل. انا ما نقولكمش غير راجل، حتى نسا قادر ماهيش تقدر على المسؤولية، ما تقدرش على الدار، ما تقدرش على الغش، ما تقدرش على الفقر، تحب تعيش كما حابة هي. يعني ما نقولش غير الراجل. وشي العبد يخمم راهو عمر، راه راح ترهني عمرك وعقلك وصحتك وكما يقولوها وزمانك وكلش. انا ما نكذبش عليكم البنات. العبد قبل ما يبدا ي démarrer في حياته، ولا مرا ولا راجل اللي يتزوجوا، لازم يحسب لها بزاف عليها. قوى طلاق، قوى ما يخموش. تقولي نروح برك، ما كاينش من هادي تروحي برك، ما كاينش منها ديري برك. من بعد شكون اللي يسلكوا الفاتوره؟ الاولاد. وشكون اللي يتعب مع الاولاد؟ امهم. الراجل ينسحب، ما عنديش في الامان. كذبش عليك، انا كي نشوف نساب ولادهم ساكنين طايش ونشوف نقول سوء التسيير. كاين نسا souffr او ومن بعد نجحوا، كاين نسا souffr او ما نجحوش. هذه هي واش نقول بنتي واختي، وزيدوا قولوا لها في التعاليق نتوما كاش ما عندكم نصائح. انا كلمة هذه تاع روحوا اللي ما فهمتهاش، جاوبت على حسب ما فهمتها انا. فهمتوا البنات؟ راني بدلت له الماء البنات، ومن بعد نزيد ندير له الملح باش نحلو المرورية البنات. والله شوف الماء حاشاكم انا حطيته هنا في البيدون، والله ازمة الماء. ها راني هنا راح نزيد نبدل له الماء حتى تنحلو المرورية البنات. ما تنساونيش باشتراك وتعليقات ملاح، حتى كون مش ملاح، المهم تطلع لي نوصل ل1000 مشترك البنات. والله غير ولا ال moral في ال zéro، عليها راح نكذب على خواتاتي وبناتي. انا رجعتكم يا خواتاتي وبناتي، ياكم من العائله، حتى كي يتعمر قلبي نشكي لكم. والله البنات ما نكذبش عليكم، انا درتها اخي قلت لكم عندي ظروف باه درت هذه القناة، وحباني نوصل وين حابة انا. هذه هي البنات، راني زدت بدلت له الماء، بالك هذه المرة الرابعة ولا الخامسه، ولا غير نسيت باه ما نكذبش. واش هي من بعد كي تنحلو المروريه نزيد نبدل له وندير له الملح والرندو اي كل غوسي، كل واحد واش يحب يحط فيه. هنا من الحمص ويطيب البنات، انا الحمص ما نطيبوش ونحطوه في congélateur، ماهوش صحي. دابا كاين يطيبوا الحمص ويحطوه في ال congélateur شهر، ماهوش صحي خلاص. انا نرنخو نحطو في الفريجيدير، كي نحب نطيب نجبدو، هاو كيكوطه تمشي. انا راح ندير العيش، راني درت له الزيت وشوية ماء، وزيت وشوية ماء. ها تشوفوا في زيت برية تاع ال sachet البنات، ماهوش تاع الفتيل. ها هنا راني راح نحطو يفور، انا ندخل في الزيت وشوية برك ماء. كي تفوروه خير البنات، كنت تحطوه في الماء السخون ومن بعد ترميوه على la sauce، يجي تقولي مقارونه، ما عندوش خلاص ال goût تاع العيش. راني درت واحد الوقت كاك ومن بعد ما عجبنيش، رجعت نفورو كيما بكري. كاش كيما الخدمة تاع بكري والطياب كيما تاع بكري يا البنات. هاني هنا دوك نحطو يفور. ها البنات راني دوك نحطو يفور من هيه الماء ويغلي في البرمة. وهنا البنات راني في الكيكوط حاطه la sauce، هاني درت الدجاج، درت كويسة قسمتها على زوج، هذا الكركاسه وشوي خليع. هاو الحمص البنات طيبته هو الاول في الماء، هاو الحمص راني طيبته هو الاول في الماء، ومن بعد حطيت البصله، حطيت البطاطا، حطيت السناريه، وحطيت سما كويسة برك قسمتها وديك carcasse. وهاو الخليع اللي شللته، نخليها تتقلى تتقلى ومن بعد نمرق بالماء سخون. كي نفور العيش ونزيد نعاودو التفويره الثانية. العيش راني ندير له زوج خطرات به يجي بنين، ما يجيش معجن البنات. هكا ها البنات، وراح نحط لها هاو الحار هذا اللي هذاك اللي يبستو في الشتا البنات، درت واحد صغير برك، خفت تجيني حارة نحلو شوية برك فكلشي يتقلى مع بعضه. درت الملح، les épices، الملح هاي باينة، les épices كل واحد واش يحط، هذه اختياري، ما مش لازم ديري فيه. وكاينين اللي عندهم سما les épices spéciales للعيش، انا ندير برك، ما نكذبش عليك البنات، ما نكذبش عليكم البنات، ساعات ندير غير الملح والفلفل الكحل. واش عندي ندير ساعات الملح راس الحانوت. هذه هي دوك الطيب مليح تتقلى الماكلة، قد ما تتقلى قد ما تجي بنينه البنات. هاي تتقلى، هاي تبقى بقى والزيت راح يطلع. نمرقها بالماء السخون، كي تفور العيش نزيد نعاودو التفويره الثانية ونروح نجمرهم الكل مع بعضها، ما نديرو جاري ما نديرو ناشف. شوفوا البنات هاي غلات، ها لا غير طلعت، شوفوا الله يبارك مراية، ها درت ايزيس وجافيل برك. ها شوفوا البنات، ها شوفوا هاو شوفوا الصفرة هذا الواحد، ها الماء تاعها وصفر، شوف. ها شوفوا الداخل كيفاه كانت كيفاه ولات، بصح inox البنات، هاي inox ماهيش تاع الالومنيوم، ما نعرف الالومنيوم تاني. ها شوفوا البنات كيفاه خرجت، هاي الصفوريه هذيك. ها انا نحيت الساعة الحرق ومن بعد درت الجافيل والماء ايزيس. ها شوفوا منا تاني البنات، شوف كيفاه طلعت. ها والله غير طلعت مراية، ما درت لا كربونات لا خميره تاع الكاط ولا والو، ايزيس وشوي جافيل وشي نحيت لها الكحوله الاولى. ها البنات، ها حتى الصفايه تاعها، ها نحيها لكم. ها البنات شوف البنات، ها هذه دوك نحكها برك خاطر جات لداخل. ها شوف والله طافي البنات طلعتها مراية. ها وين سيحت الماء الاخر تاعها. درك نزيد ندير لها ايزيس، درك ندير لها ايزيس ونزيد لها الجافيل. ها الجافيل البنات، ها قطرة برك ونزيد نحكها ونشللها. ها البنات العيش تاعي والسجان، شوف البنات جا بنين عسل، ها ثقيل عل كيف ماهوش يعني جاري بزاف. ها نحيت البطاطا والسناريه معستها مع هذا الحار طلق فيها جا يهبل، اسمها جا موزي ماهوش حار بزاف. شهيتكم في الجنة وسهمكم في الجنة. هاي في الامان فيديو الجاي باذن الرحمن.